السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله ليلتكم متابعي الكرام على قناة الشاشة تيفي. أهلا وسهلا ومرحبا في لقاء جديد. سيول عارمة تجرف شاحنة محروقات بإقليم الرشيدية، وعمل بطولي وراء إنقاذ السائق ومرافقه. تسببت السيول الجارفة مساء السبت في حادث خطير بمنطقة بوبرنوس الواقعة على الطريق الإقليمية الرابطة بين مدينتي الرشيدية وبودنيب، بعدما حصرت شاحنة صهريجية مخصصة لنقل المحروقات كانت تسير على المحور الطرقي المذكور. كما أفادت مصادر محلية أن الحادث نجم عن فيضان مفاجئ لوادي بوبرنوس الذي اجتاحت مياهه القوية المنطقة، مما أدى إلى انقلاب الشاحنة وسط تدفق السيول في وقت تمكن فيه السائق ومرافقه من النجاة بفضل تدخل مواطنين كانوا على مقربة من مكان الواقعة. وقد أصيب السائق بجروح استدعت نقله إلى المستشفى الجهوي مولاي علي الشريف لتلقي الإسعافات الضرورية. ويأتي هذا الحادث في سياق تحذيرات صادرة عن المديرية العامة للأرصاد الجوية، التي توقعت في نشرة إنذارية من مستوى يقظة برتقالي تساقطات مطرية قوية مصحوبة أحيانا بعواصف رعدية ورياح عاتية بعدد من أقاليم الجنوب الشرقي، من بينها الرشيدية، ميدلت، ورزازات، وتنغير، وذلك ما بين يومي الجمعة والسبت. ووفق النشرة ذاتها، فقد تراوحت كميات الأمطار المرتقبة ما بين 40 و70 ملم، ما رفع منسوب المياه بعدد من الأودية والشعاب، وأدى إلى انقطاع جزئي في حركة السير ببعض المحاور الطرقية.